مبروك الهوات. الهوات اليوم غادي يلعب مع الاساطير ديال المغرب الرياضي الفاسي. فاس والكل في فاس، وهاد المرة بقميص النمور، قميص اللي لعبوا به الاساطير. اليوم فلوق الهوات غادي يشاركوا في هاد الماتش هذا، وكان لي الشرف انني نسجل بهاد القميص ونحتفل على طريقه الدون كريستيانو رونالدو. الماتش كانت فيه الندية وكانت فيه المحاولات واللقطات الفنية اللي كل واحد فيهم كيتذكر الماضي ديالو واللمسه اللي كان كيمتع بها الجمهور واللي كانت كتغذي الذات والروح ديال اي لاعب. كره القدم ماشي رياضة، كره القدم اليوم كتجمع ما بين الحاضر والماضي، وانا كنعتز وكنفتخر باني لبست هذا القميص هذا. حتى انا شاركت هاد الاساطير وكنت جزء من اللعبة. خليكم مع بعض الكلمات اللي كتبقى مرصفه في هاد المناسبات. نشكروا الاعضاء ديال الجمعية ديال قدماء المغرب الفاسي، وانا نقول لكم انه شرف كبير لينا اننا نجيو ونشوفوا هذا الوجود. حنا فرحانين بزاف باش نكونوا معكم هنا، وسمحوا لنا الا كانت شي حاجة بالعكس. ديال الكره ولا شي انفلات ولا شي حاجة، راه الكويريه ديما دمهم سخون، كنقولوها ديما. شكرا لكم بزاف وبارك الله فيكم. وتينكي وينكي والهوات.